Bienvenue sur notre chaîne de réaction vidéo. Ici, tu trouveras chaque semaine des réactions fun et authentiques sur les vidéos qui buzzent, des moments drôles, choquants ou inspirants, des contenus viraux du Maroc et du monde. Abonne-toi, active la cloche et rejoins notre communauté pour partager tes émotions. Ton abonnement nous motive à créer toujours plus de divertissement. على ارجل الدجاج، clonage تاع البيض، اناناس، اناناس يا بابا، ال banane، اناناس. هذه منطقة تاع الخضار بالانواع وبالاشكال. طوماط مغربية، الجودة عالية، ربما تعتبر من أفضل الطوماط في العالم، هي المفضلة في أوروبا. أناناس هذه والله ما نعرف اسمها. كيوي، واش اسم؟ كوكو ولا كيكي ولا la fraise. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله. ال banane النوع الممتاز، هذا النوع الممتاز، وفقط تقريبا 20 درهم، يعني 2 يورو. الحلويات الشباكية مغربية تاع رمضان، هذه يفطروا بها، لازم المغاربة يفطروا بها مع الحريرة، تعطي مذاق هائل. هادو تاني صوالح تاعش الله أعلم، هذا نعرفو اللوز، وهذا التمر، وهذا أنواع تاع الزبيب. والله الأنواع والأشكال ما تحددش أخوتي. الخير تاع ربي. نحيدك نحيدك. يقول يا ودي العدس في المغرب راهو يتباع بالكيلو، راهو يتباع بالكيلو. خليكم معايا خوتي. أزمة تاع السكر في تونس، حتى في الجزائر. شوف هنا عندهم الإخوان أنواع تاع السكر. هذا ثاني أنواع تاع السكر. هذا هو القالب، القالب اللي يحبوه مغاربة. هذا عايش معاهم منذ الطفولة. أغلى فرماج في العالم، تاع فرنسا، تاع هولندا. الله يبارك. الكاشير المرتديلة، الكاشير مرتديلة اللي يموتوا. الفواكه كنا نسمعوا فيهم أنهم موجودين فقط في الجنة. بكل صراحة الإخوان، هذا عالم تاع الزيوت، عالم تاع الزيوت اللي راكم ديروا عليهم بالطابور، هو موجود. أنواع الأشكال في الزيوت، وبكثرة خوتي، بكثرة بكثرة، تبارك الله ما شاء الله، بالأنواع وبالأشكال. هذه ثاني ربما أغلى الزيوت. شوفوا الله يبارك، شوف هذه وحدة ب10 دراهم، 1 أورو. هذه ربما هذه الجلبان 5 دراهم، يعني نص دولار. راني اللي شديتو نحكمو، راه مصيرو السجن. هو الخير تاع ربي، هو بابا. ما شاء الله تبارك الرحمن، الخير موجود بأقل ثمن في مرجان. هذا العدس، هذا 1 أورو ربما كيلو، وهذا أكثر منه 15 درهم، أورو ونص. لا لا بابا، لا لا. الأرز، كاوكاو، في الاطنان، الله يبارك. يعني حبيتي حتى شكاره، عمر شكاره خويا العزيز. الارز، العوديس، العوديس، يا العوديس، الباله الباله، خدم العديس بالباله. والله العظيم هذه الصراحة، لان صورت الفيديو هذا نقول لكم باللي العكس ما يروج في قنوات تاع الزيكو، القنوات اللي دائما يطيحوا من قيمة نتاع المغرب، يقولوا فيه مجاعه، فيه كذا، فيه كذا. والله العظيم يا اخوان انه كل كذوب في كذوب. اما الخير موجود، الحمد لله، الخير موجود بالانواع وبالاشكال. طبعا اغلب 90% انتاج مغربي، انواع والاشكال، الله يبارك. ولك السمك. ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه توابل مغربية معروفة، هذه توابل مغربية عندها سمعة معروفة. هذه كتدخل من وجدة. واحد يقول لك راكم عايشين بالطمور الجزائرية. أنا طمور عالمية يا أبو، أنواع والأشكال، الله يبارك. سيدهم البنان، سيدهم البنان، الله يبارك. الديسير، الله يبارك. انتم تفرجوا خوتي وخليوا لي اشتراك ورايكم، بنزيد نصور خوتي. انه التفاح، الدجاج، مكة تاع الدجاج. شوفوا الله يبارك. هذه خوتي 45.51، يعني راك تدخل 4 دولار، 4 دولار ونص، 4 اورو ونص، يعني رخيص، رخيص تقريبا كيلو ونص، يعني حجم كبير، الله يبارك. 45 درهم، يعني رخيص رخيص، ما شاء الله.